بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بهذا الدرس راح اعلمكم شلون تنزل فيديوهات، اقول عفوا، الافلام الحصرية او القديمة على اجهزة الاندرويد ومع الترجمة، طريقة ترجمتها. اول ما نروح لل Play Store نبحث عن هذا البرنامج، شو اسمه، Pirate App. بعد ما تبحث عنه وتحمله، لازم تحمل ال torrent موجود بال Google Play، وبرنامج اسمه Sub Loader. انا ما راح اخلي روابط لان كلها موجودة بال Google Play. فاذا تريد تحمل فيلم، طب عليه Pirate App، راح يحمل وياك، بس انا شطاب عليه قبل ما احمل. تبحث عن الفيلم اللي تريده. طبعا هنا اكو تصنيفات، movies وهاي. فمثلا انا ابحث عن، مثل ما تشوفون، جاي انزل انا Amazing Spider-Man 2، طوله ساعتين، صار لي تقريب من 4 هيجي 36 دقايق، من 4 تقريبا احمله، وصلت 59%. ابحث مثلا عن The Dark Knight، ابحث عنها، searching for torrents. ما اعرف اذا هذا الفيلم متوفر هسه لو لا. مثل ما اشوف The Dark Knight 2008 720p، The Dark Knight 2012. اذا تريد تحمله تضغط على هاي العلامة الحمراء كأنها مغناطيس، راح يحمل رأسا من ال torrent. إذا تريد ترجم الفيلم طب على ال Sub Loader. هاي التطبيقات كلها مجانية. الفيلم اللي تريد، أول مرة لازم تروح على الضبط. طبعا هالبرنامج واجهته انجليزية، مثل ما تشوفون ان جهازي عربي، بس واجهة يعني التطبيق اصلا انجليزي. هاي تختار مكان الترجمة او مكان الفيديوهات اللي تريد تترجمها. انا خالي على الذاكرة الداخلية. هاي عندك auto download language، لا مو هاي، search result language. اذا لقيتها على ال English لازم تحولها لل Arabic على مود يسوي لك ترجمة عربية وليس انجليزية. وبس هذا مثلا هذا الفيلم عندي اريده، بس بعده ما كمل. اذا كمل بس ادوس عليه راح يحمل وراح يشغل لك. يا انا افضل تستخدم ال MX Player على مود تشغل الفيلم، وال MX متوفر بصورة مجانية بال Google Play. اتمنى اكون فدتكم بهذا الفيديو. لا تنسون ال like والاشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.